حبيبي يا سيف. شلون؟ كيف صار؟ كان معه cancer، بس هو طلب انه ما حدا يعرف، نحن عرفنا بالغلط. كنا متأملين انه يصح، بس عمل التهاب قوي. Sorry sorry العوض بسلامتك. Sorry sorry. زين. زين. انت كنت بتعرفي، كنت بتعرفي. كنت بعرف.